سلام سلام كبرات خاتاتلتي كما يوعدكم سلامتكم. أنا سلامي أملاك المسكن كنت أنا سلام دلكم ناس خاتمون السلام كتولي ناي كل جزء تنويت أي كبرات حواتي باركس همزة تريولهم عدا ورق إنا نركب بتعزازنا مساراتنا عدا ورق خيدنا واقع عدا ورق هندي عامل كأودمو ورق حنقون مرعات ناقزانا إنا نركب كبرات حواتي باركس تواقع نايوج إنا نايوشت عادي بدن بغيره فليلي أبيله نقرأكم إياه مجمراكن بيتسوي لهونهم سبسكرايب بيتسوي لهونهم دمو لايك ناقورهم كم مجرشة سميهم كومنت أستاياتهم أي فليني مالتي كوراتي شي زتري والله ورق حنقويا ناقز أخذركب زعما أخلويتي قم تازلوا خلت جرامن ربعة يا خوينا كاوجين تقوم تاللونا ما أخلو قم تالي ولو واقويونا جرامو يفعلاليو حدا ورق حنقو لمتصينيو ساتنجن يا بسلسته قص سلسته مسقلا قم تالو مالتي ورق حنقو همزي زيولو اللي فلت اللي مالتي امنا ناي وشت عادي هندي عامللو ناي دغ وناي وጭ ደሞ هندي عامللو ناي لما አንተ ብቻ ዋጋ አዳጋ ከነግረኩም የማለት ይዝትሩልهم ሁሉ زي ناي وጭዩ ناي وشت عادي ያው ዛት ለራኩም ወርቅ ሕንቆ ጎምጎምታ ዘለዋ ማእኸላ لجرام شمنتشح يلنا كاوجين 6000 ون هلا يلويو تلمات مالتي لمص ورق حنقو قملي يولو مالتي السون الليو زي جين يوسخيو يلو ياو نخلت جرام 16 كاوجين حرش انا يدق حواس اللويو كاوزي قمقم تازلو ورق حنقو دمو يوسخيو إلنا كوم جازئنا مالتي ناوش تعدي تناي ديتا تامز تريو لهم توهاجا كافتناي ورق حنقو دمو ليلاتي يقنسيو تناي ديتات مالتي زي مالتي زي سي نمرعت شومن تشحي خاسي هامي غير خنالنا نات موقتنا نركب زي جازئنا تا ورق حنقونا نسا جازئنا مالتي እና ክብራት حواتي ናይ ደገኸ እንደ ያለው ንግራምቴልና ዝሰንሰላት ሲ ትሪኦ ለኩም ሃብል ማለት እዩ ኣነ ሃብል ናይ ሰድ ብጣዕሚ ዝፈቲ ክልታለኒ ሃብል ሰንሰል ሌብል ከናይ ትእተዋ ጥራሕ ጨርቀ መርቅ ኮተት ይተብዛሓ ናይ ደገ ወይ ከዓ ናይ ውጪ ናይ ሰዑድ ልኾነ ሃብል ለግራም እንደ ኮይኑ እንተይልከን ቅድመ 3 ወርሒ 12 ግራም ጠይቀ ነይረ ክንደይ ይህሊ በቃ ወሃምዚ ተኣዛዝት እንትልና كندي اللي لا حاتي تنيرة نجرام 12,000 نيرو ناي وجي مالتي خازجين كاو سعودي حيس كان عاتيخن لخوانا هابلات حيس كنت عاتيخن بتعمي قرش بقرش كنت خوانا نحانت جرامز 17,000 سواما قرش سوق حفسي يناوركي أنا خداوم تتزي جزيخن ورقي تتجزأ بتعمي تمرات يكورات حواتي مالتيو كأودمو ناوي كومفورت كبابي إنا خيدنا كنقرص وقاعدة خنطيب سو كومفورت هذه تري لهن دابل اللو شو منتكيل اللو نقس تخوين الدابل شو منتكيل اللو شو عتككم كيلو 3 كيلو ولا يا ككم ايواتو كم كيلو يزي كعا جين كومفورت هم زي دمو ناي سعودنا ناي مقالة ناي وش تعدي مالتيو ناي دقنا ناي وش تعدي بطعمي الفلالة بطعمي مالتي كوراتي ليه قانا بقى تمساسالي يمثل تسرارحو تحزت اللي خاقلمو كاوجين سمن كيس انها يتشغر غور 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 ليل تكبرتا ولا كومفورت لا خلتش 3 4 كاتجزمو انا كوي جزا اخوي لجزا اسنبي كاوس تكومفورت ناي مصاف مالتي لا حدا يبلتو موليس فتحت حلسنا حدا سويل خمبر يلز كومفورت يتريلان
እና ክቡራተይ ካብ ስዕዲ ትመጻእ ተለኽን ታይታ ይለድልየክን በቃ አንደኛ አድላይና ገዳሲ ነገር ታይ ይለድልየክን ከምዚ ኮበርታታት ምንጻፋትና ወርቂ ሰንሰለት ሃብል ናይ ኢድ ንእዝኒ ንእሽተይ ሰብኣይ ናይ ደ ግብረና ወርቂ ከይትብላ ዝ ዓበይቲ ናይ ንሽቲ ልሉ ዓበይቲ ለይኾነስ በቃ ሃብላት ንእሽተይ ንኽሳድክን ሰንሰለት ብር ለይኾነ ልትገብራ ማ ሰንሰለት ወርቂ ቢያንስ 1200 1500 ይብካ እኮ ሰንሰለት ወርቂ ጽቡቃት ልኾነ ኣለዋ እና ካብኡ ምስ መጽኣኽ ነውዚ لدحر جزء لمتين شطات كيت لا لدحر جزء عارشة جركن شطات خلايخن خدان جن كتشطو عيت خلاي مالتي إنه جترو يلا خمسي ست عي مسلمو من ما يغني من هنا هي ولا سكوبرتا تحط قط لها ترق قط لها منح تخدنت لها لجفف فيلو لو تصقر خاصو يلشفني لحدر ناس عد جن بقولنا أورجيناليو لمن نكاو سعودي من صافاتنا كبرتا خمزي ورقي خالي جن منم أقداسي هوني مالتيو كرات حواتي كيتشودات مصات لهن بقى تطقام النجر أقداس نجر نفلط مالت أوزي كافزي لمصانس تمهرا أوزي مصيناس تاي يقداسي حيزن أكو مصالون زي مالا انور خلنا لتنسحنا لون يليو كوكا ولا قدمنا المصا كوسعد تالينون زي تمال انا لا ينغرانا نيرانين غوزاتين كون حنا قامصينا مسرانايو نعاخن كيتشودا كندي اوزي مصيو مولول لخنا شيئن خدامت لي هون التغفطاسي خمزي ورقنا ورق حنقو عبيتي شلمات لي هون ما سنسلت ناي اذنن اشتي دققتي لك همزني حنط ناي سعد الجبرلن ናይ ኢዱ ግን ከምኡ ንሽተ እዚኦም ልኾነ ነገር ተጋጥምካ ለቅርሸው ልወድኣ ካል ሰዓት ሸይጥኻ ልኾነ ስራሕ ተውፃሉ ንብረት እዩ ወርቂ ካብ ስዕዲ ሒዝካ ምምፃእ ማለት በቃ ዓብዪ ንብረት ወይ ዓብዪ ቦታ ልገዛእኻ ከም ዓብዪ ንብረት ገዚእኻ ለቕመጥኻና ልክዕ ከምዚ ቦታ ገዚእኻ ለቕመጥኻ እዩ ወርቂ ምግዛእ ኣብ ስዕዲ ማለት ሕሰዎ ንግራብ 17 ዋ ناخلت إذن خنسي حنتي أجرام إذن خندق أعطي لقى حمزنا حانات ناس عد وقالت تولت تلو حقين نشتي ورق يقرالن حنت جرام حنت إذن قازي زي أنتي أخام أجير خنت سارح خنا إذن خنا تقابل خن كبرية جليسي تبرية حدقو أو زي ما تكن كتقولك يتحسوا كنده ولا عرض ولا حناتو قال يوم القرو زي على برخ صار خمالت كاوس عد متفا ورديت يقدفوا إنها هاي الخنت جبرا كأوكا عايشوت بر مالت عبيت كحشم به تهاي لهم زي تقلت ألف صار خبط عميو أبز عد متفا لدبر ورك هاي السلسلة أي تمرات أي كتشط أدل هاديو كتجورت أدل هاديو كتورعت أدل هاديو تعمي تمرات أي مالت كرات حواتي ስለዚ ታገዳሲ ነገር ሒዝክን እልትመጻእ ኣይትሸወዳ ካብኡ ያው ተኣዘዘት ነገዛዚእና ዋጋ ዕዳጋ ካሊእና ጠይቕና ኢና ንርከብ ክትእዝዛ እንትደልያ ክዳውንቲ ልደሎ ኾነ ነገር ደሞ ናቲ ቁፅሪ ስልኪ 0982195986 ኣዝዛኒ ማለት እዩ ነዛ ወርቂ ሕንቁ እዚኣ ደሞ ገዚእናያ ካሊእ ነገራት እውን ብዙሕ ገዚእና ኢና فيديو كلكم يبدحرزي كتري وياكم ياو كورات خاطتلتي كلهم دمو سلمتوا عخم كابل بي زمسجن يعني اللي